هو حضرتك خلينا نتكلم بالعلم، يعني عشان إذا كنا حابين نخرج من أي أزمة لازم نتكلم بالأسلوب العلمي الصح. أولا الإنفلونزا الطيور ما سابتش مصر عشان تعاود الرجوع تاني. من سنة 2006 لما حصل الوباء واستخدمنا في العلاج بتاعه التحصين، إذا احنا بنقول إن الوباء هيفضل معانا لسنين مع وضع خطة للخروج من هذا المرض مع التحصين. إذا الوباء لم يغادر، ما زال متوطن في مصر، ويلزم الحذر الشديد في التعامل مع الطيور. ده الإجابة الأولانية على المقدمة اللي حضرتك قلت إن هو يعاود الظهور من جديد. اللي بيؤدي إلى الإصابات البشرية اللي احنا شفناها مؤخرا هي السلوك البشري. احنا حضرتك بنقول إن الأهالي المربين أو الأسرة المعيلة دول أهالينا، مش عايزين نرجع تاني زي اللي حصل ونعدم الدواجن ونقول لا ده مصدر أكلهم نحرمه منهم. لكن احنا بنقول التربية السليمة، بمعنى ان لازم يكون الطائر له مكان والانسان له مكان، ما ينفعش الاتنين يبقوا في مكان واحد ونقول ان احنا نحافظ على الانسان انه ما يجيلوش اي فيروسات او تنتقل اليه اي امراض من الحيوان او الطائر اليه. دكتور، فيما يتعلق باسلوب التوعية واتخاذ الخطط اللازمة، ممكن حضرتك تقول لي ايه هي التوعية اللي المفترض تتم من خلال أجهزة الدولة المعنية، وإيه هي الخطط المفترض إن هي تم إدراجها للحيلولة دون تفشي هذا الوباء؟ حضرتك اللي بالنسبة للتوعية، وأعتقد إن إحنا يعني وصلنا كلنا على أي مستوى من التعليم للشعب إنه عارف يعني إيه إنفلونزا طيور. يعني لو حضرتك وقفت الفلاح، وقفت ربة البيت، هتقول لك ده في انفلونزا طيور. بل بالعكس، ده يمكن تقابل ناس يقولوا لك ما فيش حاجه اسمها انفلونزا طيور، دي خدعه من النظام السابق وي وي وي. التوعيه موجوده عندهم، بس بقول لحضرتك ان احنا نتذكر واحنا شعب ذكي جدا ازاي نتعامل مع الطائر. بمعنى ان ربة البيت اللي عايزه تشتري طيور بتشتريها من مصدر سليم، ما تشتريش من مصدر مجهول، واحد ماشي في الشارع يبقى لها طائر. الحاجه الثانيه ان بتربي الطائر بعيد عن اماكن اسرتها وخاصه الاطفال. الحاجة الثالثة ان بتفصل الطيور. بمعنى ايه تفصل الطيور؟ يعني بتخلي اذا كان عندها بط ودواجن بتخلي الفراخ في ناحية والبط في ناحية. يفضل هذا، ويفضل ايضا ان ما تخرجهمش بره، يعني يفضلوا في العشة بتاعتهم عشان ما يتصابوش، بدل ما يخرجوا بره البيت وينزلوا في الترعة زي ما بنشوف. لما تيجي تذبح الطيور، تذبح الطائر السليم اللي ما فيش عليه امراض، واذا ظهر عليه امراض تروح للوحده البيطريه اللي جنبها عشان يقول لها ازاي تتصرف في هذه الطيور المريضه. اذا الطيور نفقت ما فيش داعي ان هي ترميها بره او تخلي الاطفال يلعبوا فيها، تحطها في كيس بلاستيك وتربطه، وتبلغ ايضا الوحده البيطريه اللي جنبها. لما تيجي تذبح الدواجن تحط حاجه على بقها او مناخيرها، منديل حتى او الاشارب بتاعها، بلاش تمسك بايديها وتمسح بقها. الكلام ده كله. اللي ايضا الميه السخنه لما بتنظف الفرخه ترمي فيها الاحشاء بتاعتها لمده دقيقه او دقيقتين، يبقى احنا ضمننا ان قتلنا الميكروب المسبب على المرض. كل الحاجات دي حاجات بسيطه جدا وغير مكلفه، واعتقد ان يعني كثيرا جدا من اخواتنا واهالينا الفلاحين عارفين هذا الكلام، بس بينسوه او بيكسلوا ان هم ينفذوه. دكتور، عندي سؤال وبعد كده استاذن حضرتك اطلع لفاصل. سؤالي، الدواجن الحيه، يعني اللي انا فهمته كده من كلام حضرتك ان الدواجن الحيه ربما تكون امرها خطير، يعني اللي بيبيع دواجن حيه وتروح تشتري من حد مش معروف ده في حد ذاته خطر.
طبعا هقول لحضرتك احنا في عندك قانون اللي هو بتاع سنه قانون رقم 90 اللي هو بيقول لك ان احنا ممنوع تداول الدواجن الحيه، لان القضاء على المرض ده بيحتاج تضافر كل الناس، مش الحكومه بس، مش الهيئه العامه للخدمات البيطريه ولا وزاره الصحه، لا بيحتاج جميع الجهات ان هي بتضافر، اولهم تاجر الدواجن او المربي او القائمين على عمل بهذه الصناعه الكبيره، لابد ان يكون في تعاون ليهم. اولهم بقول لحضرتك اللي هو تداول الطيور الحيه، ما يبقاش تداول طيور حيه مريضه او غير سليمه، ده بتنشر المرض من جهه الى جهه. الحاجه الثانيه عايز اقول لحضرتك، يمكن في ناس كتيره بيسافروا بره وبيشوفوا البلاد بره، اعتقد ان محدش شاف محل بيبيع طيور حيه تحت اي منزل. دكتور، يعني الطيور المجمدة في التوقيت اللي احنا فيه ربما تكون أكثر سلامة من الطيور، من شراء الطيور الحية بالنسبة لربات المنزل في الوقت اللي احنا فيه. لا، الطيور المجمدة والطيور المذبوحة الطازجة، المذبوحة طازجة، كل الكلام ده سليم ومفيش فيه أي مشكلة. أنا مش عايز أصعب أو أعمل نوع من الرعب، مفيش الكلام ده خالص. لا، كل ويمشي كويس ويبيع ويذبح فراخ وكل حاجة، بس الفراخ تذبح في المجزر، الفراخ تتباع طازجة في محلات، الفراخ تتباع مجمدة اللي عايز مجمد، لكن مفيش حد بياخد فرخه ويذبحها او بتتذبح تحت بيت.